مجرطسنا يامه. معلش يا ولدي ما تزعلش روحك. انا مش زعلان بس وديني يامه ما انا سايبهم. هدي روحك بس وفهمني ايه اللي ودي الواد بعبيك هناك. كيف ما قال شريف بالظبط، بيغيروا مني بيحقدوا عليا عايزين يبقوا احسن مني. الهي يحميك يا ولدي ويحبب فيك القريب والبعيد واللي ماشي في الطريق. ما تدعي لي انا يامه، ما تدعي لي اللي ماشي في الطريق، ادعي لي انا. ربنا يحبب فيك خلقه يا ولدي. حلوه دي بس اديني واحده لي انا مباشره. لي انا. ربنا يجعل خيرك لغيرك. ليه؟ ايه يا عم الدعوات الغلط دي؟ ما تدعي دعوه ليا، خلي ربنا يكرمني. ربنا ياخدك يبقى احسن.